اجيت الصالون جوين، okay، راح اسوي كارثة بنفسي وما راح اقول لكم شنو هي. لا راح اسوي كارثة، ربنا يستر، والله العظيم ربنا يستر. مع هدول الاثنين ربنا يستر صدق والله. لا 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 ان شاء الله new look، new look ان شاء الله. شلونكم؟ اليوم اني مثل ما شفتوا موجودة بصالون جويل، الماكير رامي حط لي مكياج، خليني اشوفكم اياه. طبعا احنا صورنا live على الانستغرام وانا سيفت ال live، هسه تقدرون تروحون على صفحتي الانستغرام وتشوفون كل ال live من بداية الميك اب الى نهايته، كله صورته. والمصورين سينجي المصورين المبدعين صورونا كل الميك. شو وقت سلمنا الفيديو؟ بكره؟ بكره خلاص سلمنا الفيديو؟ تمام. شنو رايكم؟ Feel like the good time is over. ايوه قصدي حالك. I'm watching it. My friends watching it. You know your homies? They pissed off. They mad at you, bro. Your name is mud on the streets. Oh, I know who you are. شكرا عشان يموتون الصور كل ذن هسه اريدهن. شو تعطوني اياهن؟ ها؟ اشتغل منهم بالتصوير. Okay. منشن. طبعا اليوم مثل ما شفتوا كنت بصالون جويل، سويت هواي شغلات، صبغت شعري، سشور لي وسوى لي wavy عريض، والماكير رامي حط لي مكياج، مكياجه كلش حلو. هم ال staff اصلا كلهم يجننون ولطيفين، كلش استمتعت وياهم. اتمنيت انه ما اطلع من الصالون بس لو ما جوعانة. هسه انزل عنوان الصالون وين صاير بالضبط. مرحبا، شلونكم؟ ستيك ان مسوي مسابقة على موبايل هواوي للفائز الاول، والفائز الثاني راح ياخذ وجبة مجانية لشخصين. Okay، فروحوا على ستيك ان على ال page مالتهم واشتركوا، بها شروط المسابقة هناك موجودة، واشتركوا وحظ طيب للجميع. بس حننزل الصفحة مال ستيك ان حتى تروحون تشوفون الفيديو وتطبقون الشروط اللي هي like، follow الصفحة و like و mention 5 من اصدقائك فقط، بدون تكرار المنشنات هواية. Okay، حتى تصير فرص هواية للفائزين. ان شاء الله كلكم تفوزون.